اللايك والتعليق واشتركوا وفعل زر الجرس تشجيعا لنا للاستمرار. ان شاء الله نضلنا مستمرين معكم نحو الافضل. راح ننشر لكم فيديوهات احلى واحلى، بس ما تبخلوا علينا في اللايك والتعليق تشجيعا لنا للاستمرار. مرة ثانية حكيتها، وبتمنى لكم مشاهدة ممتعة. طبعا يا جماعة الخير، مثل ما انتم هون شايفين مفكت كل المحاكر. ليش؟ طبعا انتم عارفين انه نحن نقلنا على المزرعة، فهاي المحاكر مسوية زحمة ومسوية وسخ على الفاضي، فلهيك قلنا خلينا نشيلها نوظف مكان. طبعا في اللايك والتعليق واشتركوا وفعل زر الجرس تشجيعا لنا للاستمرار. ان شاء الله نضلنا مستمرين معكم نحو الافضل. راح ننشر لكم فيديوهات احلى واحلى، بس ما تبخلوا علينا في اللايك والتعليق تشجيعا لنا للاستمرار. مرة ثانية حكيتها، وبتمنى لكم مشاهدة ممتعة. طبعا يا جماعة الخير، مثل ما انتم هون شايفين مفكت كل المحاكر. ليش؟ طبعا انتم عارفين انه نحن نقلنا على المزرعة، فهاي المحاكر مسوية زحمة ومسوية وسخ على الفاضي، فلهيك قلنا خلينا نشيلها نوظف مكان. طبعا في اللايك والتعليق واشتركوا وفعل زر الجرس تشجيعا.